صباح النور والورد على أجمل نساء الأرض. إن شاء الله تكونوا ملاح. جمعة مباركة، bonne fête mesdames. كل عام وانتم بخير وانتم مهنيات وانتن مشرقات وزاهيات وفرحانات، واللي في قلبها حاجة إن شاء الله يا ربي يعطيها لها ويحققها لها ويعطيكم خير الدنيا والآخرة، وما تشوفوا شر إن شاء الله يا ربي، وما تبكي عينكم حزن يا رب، وتبكي غير من الفرحة، ويسهل لكم طريقكم وأموراتكم وينجحكم في حياتكم، وكل وحدة فيكم تحقق وش راهي متمنية وش راهي تسعى ليه، وسهولة في الطريق إن شاء الله يا ربي. بجد بجد. قهوة dans le calme، الدنيا ما فيها. ربي يفرحكم ان شاء الله. احكوا لي c'est quoi le programme اليوم، واش راكو دايرين فيها، واش راح ديروا. صباح الخير. صباح النور. البارح قضيت انا بصح مانيش والو، ما حشتش انا، نصارحك والله ما راح تشم حاجة. علاه؟ قررت ندي بمناسبة عيد المرأة أوروبا. عيد المرأة طلع لكم يتعطل كلش. صبر صبر صبر، نهار كامل وانا بديك الكوزينة، نوض صباح ربي. طاح بالجمعة ماشي كيف كيف. درت قهية أوروبا. طاح بالجمعة يطيح واش أوروبا. ونقول لك عبسة عيد المرأة، عيد المرأة نشفى عليها انا après-midi ماشي صباح. رجعوه كي طاح بالجمعة داروا لنا la journée. يا اختي فنجان تاع القهوة ما نستغلوش بالجمعة. grave grave ديما رمضان على بكري. لا لا رمضان ما تدخلوش في الوسط، خليه بصح اليوم خليه تكوتي. صبري اليوم الجمعة، نهار الاثنين ان شاء الله ولا ثلاثة يكونوا صايمين، الجمعة الجاية يكونوا صايمين. اخر جمعه قبل رمضان انا ندي فيها repos. عييت اليوم. شوف كي تروح تشري جيب معاك جوج طرونشات سكر، نغلي لك البيض وانتهت رحلتنا. انا ما ناكلش شبعانه، خلوني نريح. صباح البنات اكو شاهدين انا كل جمعه تفضلي بصح بغلا وقيل غالب الجمعة نتعشى. يو le problème يا خويا ما فطرتش نتعشى، وين روح المشكل؟ ما نروح حتى بلاص، خليني نريح برك، ما نروحش ولا ما نروح نريح. والله بمناسبة عيد المرأة، بمناسبة la fête des femmes، كنت نقصر مع جازية قلت لها واش رايك اني حابة ندير لهم حاجة de ma part c'est réglé. على بالكم بلي هي دارت des packs spécial العرايس هكذا، genre des packs كاين des affiches هكذا ب des couleurs، عندها في ال bleu ciel، في ال rose، في البيج، في ال blanc، يجو marbrés هكا. Chaque pack و chaque fiche وش فيها، كاين اللي تجي فيها كامل فيهم la coiffure الماكياج تاع العروسة، كاين اللي فيها plus balayage، كاين فيها plus soin capillaire، plus soin visage، plus بزاف عفايس. درتهم pack spécial العرايس ب des prix هبال صح، تبعوني ملاح. دوكا قلت لها اذا تزيديري spécial ليا انايا باش العرايس اللي يجوا من عندي عندكم، سوا في الصالون تاع سيدي يحيى، سوا في سكالا، سوا في تاع وهران، تبعوني مليح. اعطيني code promo اللي تجي تقول لك ساره رجيل زيدي نحي لها 5000 دينار. اي وحده تروح في ال mois de رمضان تروح تفرسي عندها عروسه ولادات تاعها في الصيف ولا كيما حبيتي، mais تفرسي في رمضان وتقولي لهم جيت من عند ساره رجيل راح تنحي لك، تزيد تنحي لك فوق كامل واش راهي دايرة 5000 دينار، سواء على ال pack سواء حبيتي ديري غير كوافور وماكياج برك، تاني تنحي لك منهم 5000 دينار، 500,000. حبيت هاد الحاجة باش نديرها لكم spécial هكذايا ليكم في la fête des femmes باش العرايس يبروفيتيو هكذا، تقدروا تبروفيتيو كامل اللي عرسها من رمضان، اللي عرسها في الصيف. اللي عرسها هكا في هذا العام ومازال ما ريزيرفاتش، مازال ما خيرتش وين تروح. déjà كي تروحي عند جازيه راح تصيبي équipe choc واعره، maquillage parfait، maquillage ب des produits de luxe، les coiffures ما نحكيلكش، البالياج هاكو على بالكم، كلش كلش راح يكون au top. soit ديتي ال pack، soit ديتي برك غير coiffure و maquillage ورحتي في رمضان. لازم وشنو condition تروحي في رمضان باش يكون هذا ال code promo valable كامل رمضان valable. اي عروسه تروح في رمضان وتقول لهم جيت من عند ساره الرجيل راح ينحوا لك 5000 دينار automatiquement. بصحتكم وان شاء الله ربي يهنيكم يا ربي، واللي مازالوا ان شاء الله ربي يرزقكم بواش كاين في قلبكم مع الانسان اللي تحب. شوف وليدك الزين، حنخبش لكم المشاعر، سمحولي سمحولي سمحولي. شوفوا وليدك الزين، شوفوا لي ديك الحطه، شوفوا لي هذيك la finition، شوف البنه راح تخرج هكا من تليفون. شوفوا انا c'est rare وين نوري des bons plans على الماكلة، parce que الحمد لله نطيب ونطيب كلش، نطيب انا ma passion طيب صح. mais هاد الانسان اللي نهضر معاكم راني حابة نستخرج ندوق. هاد الانسانة انا نعرفها ب les gâteaux traditionnels، دير واحد les gâteaux همه وشان، شتو همه وشان، ودير تانيت. شوفي لي داك القطايف العزيز، القعدات رمضان تديه في يدك هكا، الله الله تضيفي بيه ما شاء الله. شوفي لي دوك les verrines الشابين، هادوك les tartes. جاية في بليده، كي نقولوا بليده نقولوا ناس الهمه، ناس الشان، الحلواجيات، الحلوة الشابة الله يبارك عليها، دير الحلوة كاع الانواع والاشكال التقليدية، المعسلات، المحنشه، القطايف، كلش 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 هكا، العياد، المناسبات ما شاء الله. هذه صامصه اللي راهم يديروها جديدة صغيرة هكذايا بشوكولا وكامل، شبح صفرة في ال congélateur لرمضان الا حيانا المحيي ان شاء الله يا ربي. النقا والبنه، غارديو l'adresse، هاوليك ال compte تاعها، غارديوها، ابونيوها، عرسكم les occasions هايليك. بصحتكم ناس بليده والله. ودير même les jus naturels. شوفوا لي ديك القريعه، الله الله، شوفوا الله، برافو عليك، يعطيك الصحة. هاي لك la carte تاعها ب numéro téléphone، زيد نخليها لكم هكا باش ديروا عليها capture. شوفوا بنا ما شاء الله وكلش propre.